في هذا الفيديو سنتحدث عن تاريخ تطور الكورسات، وسنركز على أنجح الكورسات في العالم فقط مع توضيح محتواها العلمي. ثم جاء القرن العشرون، القرن المثقل بالاكتشافات والاختراعات، وتحديداً خلال فترة الحرب الباردة بين الغرب والاتحاد السوفيتي، حيث كان التنافس العلمي في أوجه. ولأن الناس كانوا يرون كل يوم اكتشافاً أو اختراعاً أو علاجاً جديداً، تبرمجت عقولهم على فكرة بسيطة: أن لكل مشكلة حلاً، وأنه لا يوجد مستحيل في هذه الحياة. وفي هذه الفترة، وتحديداً في ستينيات القرن العشرين، كان هناك فتى أوكراني من أصول تتارية اسمه رستم أحمدوف، يبلغ من العمر 16 عاماً، وكان يعاني من قصر قامته، إذ كان طوله يبلغ 162 سنتيمتراً، مما حرمه من ممارسة رياضته المفضلة وهي الوثب العالي، كما رفضه مدرب ناديه. ولكن رستم أحمدوف كتب تعهداً إلى مدربه وعده فيه بأنه سيزداد طولاً بمقدار 8 سنتيمترات كل عام. ومنذ تلك اللحظة صمم هذا الشاب على كسر تلك العقدة مهما كان الثمن، ففرض على نفسه نظاماً صارماً أشبه بالتدريب العسكري، يشمل ساعات طويلة من تمارين القفز وتمارين التمديد باستخدام الأربطة المرنة، إلى جانب نظام غذائي غني بالفيتامينات والعناصر الغذائية. وأصبحت أيامه مليئة بالتفاني والانضباط والإصرار. ولم تذهب هذه العزيمة ولا تلك القصة المؤثرة سدى، بل توجت بتحقيق هدفه، وبنتيجة فاقت توقعات الجميع، إذ ازداد طوله بمقدار 23 سنتيمتراً خلال 2.5 سنين. ثم حقق الميدالية البرونزية في بطولة أوروبا عام 1971، وأصبح بطل الاتحاد السوفيتي في الوثب العالي. وسرعان ما ضجت الصحف والمقالات العلمية الروسية بقصته، ليؤسس رستم أحمدوف فيما بعد نادياً خاصاً لبرامج زيادة الطول توافد إليه الكثيرون، وكان أغلبهم دون سن 18. وبعد انتشار الإنترنت في العالم، طوت السنون قصة رستم أحمدوف حتى كادت تنسى تماماً. وفي تلك الفترة كان الرأي السائد بين الأطباء أن زيادة الطول بعد مرحلة معينة من النمو أمر مستحيل، وأن الطول يعتمد إلى حد كبير على العوامل الوراثية. ولكن في السنوات الأخيرة ظهرت مجموعة من صانعي المحتوى الروس، كان من أبرزهم إيلين ديلون، وهو شاب روسي اطلع على قصة رستم أحمدوف وعلى قصص أخرى تتعلق ببرامج زيادة الطول، فبدأ يتحدث عنها ويشرح الطرق التي نسبت إلى أحمدوف من خلال قناته على تلجرام. ولولا جهوده لربما بقيت قصة رستم أحمدوف مدفونة في أرشيف الصحف والكتب القديمة، فقد كان له دور كبير في إعادة إحياء هذه القصة وإخراجها من طي النسيان إلى عالم الإنترنت، لتصل إلى جيل جديد من المهتمين. لكن حتى ومع ذلك لم تكن زيادة الطول بعد البلوغ ممكنة، لتحين ساعة التحول تماما في موضوع زيادة الطول قبل وبعد البلوغ. في عام 2020 كان هناك شاب عراقي عمره 19 عاما اسمه علي، وطوله 169 سنتيمترا، وقد توقف نموه منذ عام 2019. كانت رحلته أصعب لأن صفائح نموه قد أقفلت تماما. كان يبحث عن أي وسيلة يزيد بها طوله، واستمر بالبحث حتى وجد مقاطع فيديو لشاب روسي، وبدأ بترجمتها من اللغة الروسية إلى العربية ليفهم فكرتها، وهي شد الجسم بالمطاط من جهة الأقدام والأكتاف بشكل يومي ومستمر خلال الليل. وبسبب بحثه الطويل وبكل اللغات، وجد بحثاً آخر من بريطانيا عن الكسور المجهرية، وكيف أنها تشفى بعد 3 أيام من تاريخ حدوثها في العظم، وكيف يصبح العظم أقوى وأسمك بعد الشفاء منها. لتخطر بباله فكرة عظيمة: لماذا لا أدمج بين هذا البحث البريطاني والطريقة الروسية؟ فبدأ يطبق هذا النظام الصارم على نفسه، حيث كان يقفز على كعب قدمه، لأنه فكر وقال: إذا كنت أقفز على أصابع قدمي فإنها تمتص الصدمة، ولن تحدث الكثير من الكسور المجهرية. لذا بدأ يقفز على كعب قدمه، حيث يقفز قفزة عادية، ولكنه يتلقى الأرض بكعب قدمه بدلاً من أصابعه. ومع مرور عدة أشهر لم يكن يقيس طوله أبداً،
بل كان يطبق ويمارس هذه الطريقة فحسب. وفجأة بدأ يسمع الكثير من الناس في الشارع ممن يعرفونه يعلقون بجملة: قد زاد طولك، أو باللهجة العراقية طولان، ليدرك تماما أنه نجا ونجح، وأن زيادة الطول بعد البلوغ ممكنة. فقرر علي في عام 2022 نشر قصته على اليوتيوب بمقطع فيديو واحد ومن قناة فيها 0 مشتركين، كما أنشأ قناة على التليجرام معروفة إلى اليوم، وكتب كتابا عن هذا الكورس. فبدأ الكثير من العرب يشتركون معه، وأنشأ لهم مجموعة ليتناقشوا فيما بينهم. لم تكن قصته أغرب قصة، بل المشتركون نفسهم حققوا نتائج لا تصدق. وقد تسأل نفسك سؤالا: من يقول إن تلك النتائج حقيقية؟ ما جعل تلك النتائج حقيقية هو وجود مجموعة خاصة فيها نحو 600 مشترك تقريبا، أغلبهم قد عرفوا بعضهم بعضا، وكانوا جميعا مطلعين على رحلة بعضهم البعض وقصة زيادتهم منذ أول سنتيمتر وما طرأ على رحلتهم من صعوبات. ولعدة أشهر كانت كل قصص الزيادة معروفة، لأنها بدأت من الصفر داخل المجموعة، حيث كانوا يخبرون بعضهم بعضا بأنهم زادوا كذا وكذا. لذا عندما كان يأتي شخص جديد يرغب بالاشتراك مع علي في كورس هرمز ولم يكن واثقا تماما، كان علي يضيفه للمجموعة الخاصة ليرى المشتركين بنفسه ويشاهد مئات النتائج فيقتنع تماما. وبعض المشتركين الجدد كانوا يشتركون بسبب توصية من أصدقائهم المشتركين. وكان علي في بعض الأحيان يصور مقاطع فيديو لمحادثاته مع المشتركين الذين حققوا نتائج كبيرة، يظهر فيها نقاشه مع المشترك لفترة زمنية طويلة يوثق بها رحلة الزيادة. مثلا كثير منهم بعمر 24 سنة زادوا 8 سنتيمترات، وآخر بعمر 26 سنة حصل على 6 سنتيمترات، ومشترك آخر بعمر 17 عاما ازداد 17 سنتيمترا، وآخر حصل على 15 سنتيمترا بعمر 16 عاما، وأنثى بعمر 22 سنة تحصل على 6 سنتيمترات. وفي عام 2024 أصبح علي أقل حضورا بسبب ظروف خاصة، واستمر الحال هكذا حتى عام 2026، ليخرج علي بتحديثات جديدة على الكورس، ويطلق تطبيقا مجانيا اسمه هرمز لزيادة الطول، حيث قرأ بحثا لعالم هندي اسمه سيريني فسان، ليستنتج علي بناء على هذا البحث أنه بعد كل دقيقة قفز يجب الاستراحة 14 ثانية لشحن مخزون الكالسيوم في الخلية، كما أنه وجه بتقسيم جلسة القفز إلى جلستين بينهما 6 ساعات تقريبا، اعتمادا على أبحاث تيرنر وروبلينغ اللذين توصلا إلى أن تقسيم الجلسات يضاعف نشاط خلايا بنيات العظام. ووجه بأن تكون كل قفزة مختلفة عن التي قبلها من حيث القوة والسرعة، اعتمادا على أبحاث ويزنفيلد وكولينز اللذين استنتجا أن الإجهاض العشوائي يمنع الخلايا من التكيف ويبقيها في استجابة مستمرة. وقد تم وضع هذا الكورس المطور داخل تطبيق هرمز لزيادة الطول، حيث يحتوي التطبيق على أسلوبين أساسيين، وأسلوب ثالث هو مجرد إضافة مساعدة مضمنة داخل جدول يمتد ل120 يوما، ويدخل المستخدم كل يوم ليرى مدة القفز ومدة الشد اللازمة، فالأوقات مختلفة بين يوم وآخر. هذا الاختلاف يحقق العشوائية التي تمنع الخلايا من التكيف وعدم الاستجابة. كما أشير أيضا إلى أن الأدوات المطلوبة ليست إجبارية، بل تستطيع استبدالها بأي أداة مشابهة. هذا يعني أنه يمكنك استخدام أي حبل مطاطي وأي مكان لتثبيته وأي منشفة أو قطن، فالمهم أن تطبق الفكرة لا الصورة. وبعد كورس علي، وتحديدا في فترة 2023، وبسبب النتائج التي نشرها علي، بدأ موضوع الطول ينتشر عالميا، حيث قام بعض صانعي المحتوى الغربيين بترجمة كتابه إلى اللغتين الإنجليزية والإسبانية. وخرج أيضا صانع محتوى هندي لقبه وانتاك يقتبس الطريقة من علي وينشرها في الأرجاء الهندية.
لتظهر عشرات الكورسات ويزيد الاهتمام بالموضوع، مما تسبب في ظهور مئات الكورسات التي فشل أغلبها لتشوه موضوع زيادة الطول. ولا أفهم تماما لماذا كتبت ونشرت بعضها، لأنها سخيفة وفارغة من المحتوى المفيد، وأغلب كتابها في عمر المراهقة. ويعتقد أن السبب الرئيسي لفشلها هو أنها خرجت عن الخط الروسي الواقعي والصارم الذي يقول: إذا كنت تريد زيادة طولك فيجب أن تعتبر نفسك مقاتلا. سأستمر بطرح المحتوى الهادف والنادر بخصوص موضوع الطول. أتمنى أن تكونوا قد استمتعتم واستفدتم. إلى اللقاء.